السلام عليكم الإخوان الأخوات الأصدقاء، مرحبا بكم في الكانتي العالمي، الكانتي ديال رينيو 1 كورس 10. الكورس 10 يعني غادي يمشي مع 7:15 تقريبا بالتوقيت ديال المغرب. بروميير بروف كما كتشوفوا غادا غير 35,000 أورو، كاتيجوري ضعيفة. غادا بليس 24 يعني الكانتي الأصلي كيمشي في 55,000 أورو أولا 50,000 أورو أولا 70,000 أورو. هذاك هو اللي كنسميه كانتي، وكتمشي الريفيرونس ما بين 16 15 18 19 ديال الريفيرونس. أما بليس 24 35,000 أورو تكون كاتيجوري ضعيفة دخلوها في كانتي. كما كتشوفوا الخوت فالكورين عندو غانيو في التيران في 50,000 أورو، كنمشى ب53 كيلو واقيلا. كينغ بلاتين غران فافوري ديال الكورساد. إيدز آل دريم العود سبيسياليست تنظن في الشونتيلي رملة. بولي غراي العود هذا بروميير هانديكاب، عندو لا رونطري ريغيلي، عندو لا رونطري. وكاين هاد إنكامان وسيرفر كريستال مايل ستوري إدغار بيست ماكس بيلو كايلين بغازينغ كلود دانسر. وكاين هاد العود اللي راكب عليه لومتر عن سينكاواكان. وكاين هاد كرايينغ اوفر هير جولد كافي امور نوكتير. المهم الخوت ناخدو واحد المعلومة بعدا. كما كتشوفوا هادي هي 16 عود. النوامر الكبار الخوت غادي يطلعوا منهم جوج نوامر كبار. إلا طلعوا غيطلعوا جوج، الماكسيمو غيطلعوا جوج، المينيمو غيطلع واحد. وهاد جوج ديال الخيول الخوت تيتجلاو في الرقم 11 والرقم 15، لا غير 11 15. اللي عنده شي عود اخر راه غيلعبوا الخوت. المهم كاين بغازينغ ديال بيا بروند كان تيمشي لها كيو مشى ل10. هاد برازينغ تيمشي ليه كيو مشى ل10. وكاين جولد كافي ميكايل بارزالونا. يعني هنا فين كاين اما ال11 اما ال15 اما بجوج. وغنمشيو عند لي بتي نيميرو الان والدو والكات والسانك والسيس. الان فالكورين هاد العود كربح بيه ستيفان باسكي في الكانتي الفري. هذا راه ماشي فري، هذا الكانتي هذا 50,000 أورو. كان مشى على المرا 15 على ما أظن، وكان بوا ساعدو، كنساعدو البوا باش جا هاد العود هذا. كما كتشوفو مشى ب54 كيلو ستيفان باسكي. كان مشى مع فيكو بيسانو بيرل ديفوار نايس تو سي يو بوهيميان رابسودي انطوندي دانتي. مهم كان ربحهم بسهولة. كان داك بيرل ديفوار كان دار 12، يعني نفس التيران نفس كل شيء الخوت. ممكن هذا يجي، ممكن هذا الواحد يجي، ولكن إلا جا غيبلاصي اللور، يقدر يبلاصي 4 5. مشى في الريفيرونس 21 و1800. دابا راكب عليه كريستيان دوميرو. تيران تخي لورد. تنظن غدا ما غاداش اللورد، غيكون بون تيران بون غادي يكون، يقدر يبلاصي الخوت. واخا عندو ديك 60.5 في البوا ممكن يبان.
العودة الثانية الخوت هو الرقم 2 كينغ بلاتين 9 سنوات رونالد توماس. كينغ بلاتين عاود كرون فافوري، اخر كورسة ديالو في لا كونديسيون، ولا كونديسيون كتكون قاصحة في لا كونديسيون كما كتشوفوا. كل كونديسيون ساتيام سيزيام في كونديسيون نون بلاسي في كونديسيون، سانكيام في الكونديسيون، تروازيام في كونديسيون. هي غادا حتى 70 مليون كانتي هونديكاب سيزيام. أكثرية عنده الهونديكاب غانيو، الهونديكاب نون بلاسي. العود دوز تاريخ العود هذا، كومبين غانيو في 2016. المهم هاد العود هذا غادي يقدر يجي، هاد العود هذا تروازيام في لا كونديسيون تخي لورد. إلا كانت تيران غدا لورد عندو غتكون دون لي 5 برومي، 61 كيلو تروازيام. فيكو بيسانو غانيو. المهم خيول زوينة مشى معاه، كان دار تروازيام بلاص. غنتحولوا الإخوان. العود اللي من موراهم الخوت هو الرقم 4 بوليغراي، عودة عندها 4 59 كيلو. فانسون شومينو، هاد العود عندو لا رونطري، ثلاثة الكورسات فقط اللي عندو غيهربو منو الناس. هذا حقا رونطري هادي تقريبا 2020 شهر 12 مجراش، مي شوفال ديال لا كونديسيون. هذا عاود ديال لا كونديسيون. مثلا لو كان ضرب غانيو مثلا في اول كورسة ما غيشاركش في الهانديكاب، غادي يمشي للبريات الطالعين. عنده تروازيام 28 تقريبا. إلا شفنا مزيان هاد اللي يشوفوا اللي ربحهم يقدر يبان هاد العود الربعة هذا، وغيطلع غدا في الكوط، غيطلع الخوت. إلا شفنا مزيان الخوت الخويو اللي مشى معاه، راه خويو رواله بحال هداك النرويجيان سير، راه جد الكانتي ديالو بسهولة. هاد العود اللي دار 5 جد تا مشى في لا كونديسيون، جا شارك في الهانديكاب ضربهم غانيو. هاد النرويجيان سيوخ هو هذا، كانت عنده 3 الكورسات وجا دار ليهم حالة، غانيو في الكانتي، غانيو في الهانديكاب، تروازيام في الهانديكاب، تروازيام في الكونديسيون، دوزيام في الكونديسيون. وفين هي 5 هادي؟ هي 5 اللي مشى معاه في الكومبين. عليها غادي نركزو غدا ان شاء الله غير في البتي نيميرو. وكاين هاد إنكامان كابر 8 تروازيام. ستيفاني نياج هي لونطرينور. عاود ديال لونشو ريكلامي هانديكاب 9 في البيسا في الفيبر كومبين 5 في 20. ممكن هاد العود هذا ممكن، حيت هي ما غاداش 12 في الريكلامي. حيت هاد الكورسة هادي الخوت راه ماشي فري كانتي فري، وانما دخلوه غير كورسة عادية دخلوا فيها كانتي. عليها يقدر يجي الآ والدو والكات والسانك والسيس، حيت ماشي غادا 50,000 أورو. هذا السيس هو رونطري ديال الكرافار ريقي اللي في 44. ممكن هاد العودة الخوت، ممكن تا هو عاود ديال لا كونديسيون جا الهانديكاب تحسن. كما كتشوفوا الخوت فرق ما بين الكونديسيون. هو جاي خاسر في الكونديسيون 27,000 أورو، نافية في الكونديسيون
27. سيزيام في الكونديسيون تحول لهانديكاب ربحهم. باش تعرفوا ان راه لي شوفو ديال لي كونديسيون راه تيكونوا واعرين تحولوا للهانديكاب تيجيو الخوت. اليوم الكانتي ديال اليوم كان ناف من بين دوك الخيول لي بروميير هانديكاب وجا تروازيام و ست كان دار سيزيام اوتسايدر كحل. يعني هذا الخوت ركزوا على لي شوفو ديال البروميير هانديكاب. نعاودو الخوت البرونوستيك ديالنا، قلنا ال11 وال15 وغادي نزيدو معاهم ال1 وال2 وال4 وال5 وال6 لا غير 7 ديال الخيول الخوت. بالنسبة للكايلين رقم 8 ربما الخوت حيت لا جا 10 ربما يموت ال11، ربما الإخوان يقدر يموت ال11، واللي عنده اللي عنده ال10 غادي يلعبوها الخوت. انا فقط حطيت برونوستيك ديالي 7 ديال، انا ما كرهتش نحط غير 5 ولكن بقاو شايطين ليا دوك جوج ديال الخيول زدتهم، يعني قلت 11 15 1 2 4 5 6. هادو الخيول هما اللي عندي، حيت غالبا كيجيو لي بتي نيميرو، مع نمرة كبيرة. هنايا كان جات 11 16 1 2 3. هنا 6 1 15 11 9 تيجيو لي بتي نيميرو بزاف الخوت. لهذا ركزوا على لي بتي نيميرو، وكنتمنى لكم كل التوفيق الخوت، كل التوفيق. هادشي اللي كاين الخوت اليوم، وان شاء الله الا كان شي جديد راه نحطو في الديرنيير مينيت. وتحياتي لكم ومع السلامه.